عليكم. غادي فين هو غادي؟ سلام الخوت. شارجيت الماء هاد الصباح هذا. شارجيت الماء هاد الصباح هذا او هبطت 15 paliers. كنت غنمشي للدار صراحة، وداكشي اللي قال لي الشاف. مع 12 كنت عامر، مع 12 شارجيت. قال لي الشاف سير للدار ترتاح، لانه راكم عارفين البارح والبارح ما تخربقت صافي. كنت في سيفيا ودرت بزاف ديال السوقان، بزاف ديال السوايع ديال الخدمة. ف قال لي الشاف سير ترتاح للدار ديالك. فانا قلت مع راساتي غادي نمشي للدار و خصني نفيق مع الصباح مع 6. مع 6 كتكون 4-5، كيكون كلشي متلج. فكرهت ديك القضية ديال نفيق مع 5:30 ونخرج مع 6، كرهت. فقلت غنجي غنخوي 15 paliers. السيد عيط لي في التليفون قال لي الفرحة ليا، قال لي تجي اليوم. واحد السيد من افضل الناس اللي تقدروا تعرفوه في حياتكم، تا هو مسكين كان شيفور ديال كاميو هذه 5 سنين، كان شيفور تا هو ديال كاميو وبعد على الكاميو. دابا ولا عنده واحد المحل كيدير ال reparto بواحد ال furgo. قال لي فين ما كنشوف شي كاميو قال لي كتجيني ديك الدودة ديال صافي نخلي هاد القلاوي كامل ونرجع للكاميو. السيد الله يعمر هذا تعامل معايا مزيان. فالمهم هبطت لي 15 paliers، باقي عندي 16، غادي نمشي نهبطهم دابا عند واحد الناس. عيطت عليهم في التليفون ولكن ما كيهزوش لانهم كيبداو مع 4:30، ودابا شحال الساعة دابا 5. فخرجت فغادي نعيط عليهم حتى نوصل. ملي نوصل نقول لهم surprise. ولكن السيد اللي هبط لي 15 paliers قال لي كان كيخدم كيهبط لهم السلعة، قال لي راه كيخدموا في العشية، قال لي راه كيهبطوا السلعة في العشية. فالمهم غنمشيو عندهم، باقي لنا 16 كيلومتر باش نوصلوا عندهم. دابا غندوزو على واحد القنطرة واعرة زوينة، ما عمري دزت منها اول مرة، ولكن شفتها في Google Maps. الطريق ما كنعرفهاش، فالخوت ما كان ما بغيتش نزعم عليها، داكشي اللي جاي مترين. فالمهم غادي نهبط 16 paliers، غنعيط على الشاف غنقول له شنو كاين، غنقول له شوف انت كتشوف انا جيت خدمت، قلت لي سير للدار وانا جيت نخدم. غنقول لي دير معايا المزيان غدا الجمعة. حكا الخوت راه الميكروفون وصلني. شتاش قول الميكروفون راه وصلني، راه عندي في الدار دابا، غدا غنجرب. غنقول ليه دير معايا المزيان، انت كتشوف انا خدام اخو، قلت لي سير للدار وانا خدام. فغدا صيفطني لداري بكري، ما ديرش ليا ديك نوض القوالب ديال والو، ديك الخلوطه ديال تدي من هنايا 4 كيلومتر، جيب لهادي 2 كيلومتر، خربيق ما عنديش معاه. ما بوانو غدا الجمعة يوم الخميس فيها. فيا العيا، ولكن غدا اخر نهار ديال الخدمه، حتى النهار 8 8، no، حتى النهار 9 عاد نبدا الخدمة عاوتاني. عطاني عطله، قال لي: واش بغيتي عطله؟ قلت لي: اه اخا، انا باغي العطله. مالك؟ قلت لي: مالك اخا، مالك؟ شكون ما باغيش العطلة في هاد البلاد؟ شكون في الدنيا، شكون ما باغيش عطله؟ فقال لي: جاتك. فالمهم هاد العطلة الخوت ما ندير فيها حتى لعبه، ناري الجفاف. قلت هاد ال pantano، هاد البحيرة ناشفه. المهم احنا غندوزو من حدا هذا. قلت له: اخويا، شكون ما باغيش هاد العطلة في هاد الوقيته؟ انا صراحة الخوت ما ندير فيها والو هاد العطلة، ناوي نسكر بزاف وصافي، نسكر والدار صافي، لانه ممكن نمشي للبحر، ممكن عندي هذه الامكانية هذه، ولكن الطوموبيل ديالي ماشي ديال الضرب 350 كيلومتر، الطوموبيل عندي ماشي ديال هكا. قاديتها انايا وترسل لي واحد ال crew ديال ال courroie ديال ال alternador وديال ال dirección، فممكن يتفك هذاك ال tensor اللي مركبوه ب crew واحد، ممكن يتفك وانا غادي 120، نقدر نبقى بلا bola، غنبقى ما تلاقيت في شي مثلا في شي دوره، انا غنمشي نيشان لان ال bola ما غدورش. اي حاجة كان قاده ولكن بالخسران. فكنسلك الطوموبيل، كنمشي غير بشوية وفي طرقان قراب. فالمهم ناوي ندير هاد القضية، نبقى في الدار حتى الدار مزيان، نحرك طواجن ديال الدجاج بالزيتون والفريت، السردين مقلية بالعطريه لداخل، الثومه، كسكسو كيخرج ليا شي كسكسو كنديروها في ال micro-ondes، ولكن كيخرج ليا شي كسكسو الخوت. ف غندع في المأكولات وصافي، هادشي اللي ناوي ندير، غنتهلا في راسي بالمأكولات. قربنا للقندره. غادي ندير الحميس الرفيسه بالحلبه، غندير الحريره، هادشي كامل ناوي ندير. غندير tarta de queso، tarta de queso واحد بحال postre، هو بحال ما قلنا حلوة ديال الجبن، واعرة، من افضل الحلوات اللي تقدروا تاكلوها. انا كنقاد بوحدي لانه كنقلل فيها السكر، ما كناكلش السكر. عطينا placa ديال 70، واخا عطينا 70 نمشيو ب 70، ما عندنا حنا شنو زاد. واه الصراحة مزروين. غايبانش لكم النهر، تاري كيبان ليا شي نهر كنبغي نتسطى، كنبغي نباركي ونهبط نطلع على الماء نشوف واش كاين الحوت. الطوموبيل ديما عندي الصناره ديما، كيبان ليا شي واد، والله كل ما كنت غادي دابا بالكاميو والله تنوقف هنا نيت ونهبط، نهبط ساعة ديال المكانة ولا جوج نصيد. عندي كلشي، عندي المزكور، عندي الدقيق، الطوموبيل ديما هادشي عندي حق الرب، عندي الكرسي ديالي، عندي كلشي كلشي. فممكن في هاد العطلة هادي نمشي نصيد، ممكن. ما عمري صيدت في المغرب، oui كنت كنصيد هنا في الصبليون، عمري في حياتي صيدت شي حوته، ولكن ديما كنمشي نصيد ديما. عندي la licencia، الورقة ديال الرخصة ديال الصيد، عندي كلشي، ولكن ما عمري صيدت شي حاجة. كندير لهم كاع الامكانيات الممكنة كنديرها، ولكن ما عمري صيدت. عندي واحد التصويره مع واحد الحوته كبيره، ولكن هذيك لاحها الواد، لاحها الواد. مشيت هزيتها، تصورت معاها ورجعتها للواد، طلعتها للفيسبوك. المرأة عجبها الحال، المرأة oui بك فرحة. هذه ما كنمشي ما كنصيدش. قالت لي: اه شتي، راه بالصبر تقدر تصيد. قلت لها: اه بالصبر. 7 كيلومتر تالي راسي العيا. Rond-point هادي اللي هضر لي عليها السيد، وقلت هذا اش كيخور. قال لي: رد البال من هاد ال rond-point. انا كنسمع لك ونقول OK اخا، عطينا الوراق خليني نمشي. ايوا شتي، السيد بغا يدير معنا مزيان وكيوري فيك الطريق، كيوري فيا الطريق وانا باغي نخرج. داك صحاب التيندات الصغار، صحاب المحلات الصغار اللي كنهبط لهم الماء، اغلبية الساحقة ناس حلوه، ناس كيكونوا في الاغلبية كيكونوا شيافريه قدام، كيكونوا شيافريه قدام وبعدوا على هاد الخدمه، فكيتعاملوا top ديال المزيان. مشيت مرة اخرى لواحد البلاصة كيبنيو فيها، وجا عندي واحد خونا غادي يعطيني طلعه خايبه، غنقص ليه غنديرو في 45 ونخليه يطلع. فمشيت لواحد l'obra، واحد البلاصة كيبنيو فيها، ف هاك السيد اللي مسؤول تمايا تا هو كان شيفور قديم بعد على الكاميو. سي جا عندي سلم عليا، جاب لي قهوه، قال لي كيدير معاه الخدمه مزيان. سي جايب لي قهوه، قال لي: ياك ما خصك، راه غنمشي نجيب للدراري كاسكروط. قال لي: ياك ما نجيب لك شي كاسكروط؟ قلت لي: لا لا، القهوة صافي القهوه. كاع الشافريه الصبليون اللي كنتلاقى معاهم، يعني كانوا خدام في الحرفة، كلهم اللي تلاقيت معاهم حلوه. ف مزيان باش كنتلاقى معاهم، صراحة كنفرح. حتى الطلعة هادي هضر لي عليها السيد وما رديتش ليه البال، باش نقولوش من طلعه، قال لي غتلاقى مع واحد الطلعة اللي كيطلع طالع عليه الدم، ولا كيهبط فرحان. هذه كاستيا لا مانشا، كاستيا لا مانشا الخوت، كاستيا لا مانشا فيها طوليدو، سيوداد ريال، الباسيتي، كوينكا، كنظن ربعة. فكاستيا لا مانشا الخوت نحيدو منها غير طوليدو، من اجمل البلايص اللي تقدر تخدم فيهم بالكاميو من ناحية الطرقان. طوليدو لانها كتقرب بزاف لمدريد، عندك ديك المنطقة ديال غوادالاخارا وداكشي، وحتى هي واخا هكا كان مزيانه صراحة، حق يدك. كاين اللوطه بزاف، كاين اللوطه بزاف والوسع والامور واضحة، امور باينة. قد ما طلعتي الفوق قد ما قوتيها كتقرب للجبال، قد ما هبطتي الاندلسيه قوتيها، لانك كتهبط للدرديف والطرقان، لان اندلسيه فيها بزاف ديال المعكازين كيخدموش، كيمصوا الدم ديال ديك المنطقة، يعني الفلوس كيمشيو للمساعدات للناس وداكشي، فما كيصلحوش الطرقان. فلا هبطتي الاندلسيه هبطتي للدرديف تمارا، فهي فيها الجبال. اما هنا كاستيا لا مانشا بخير. هاد البلاصة اللي كاين فيها انا دابا محسوبة على كوينكا، كوينكا مدينة مشهورة بزاف، ولكن عطينا قيمة اكثر من داكشي اللي عندنا. هكا كتهضر على كوينكا كيهضروا لك على las casas colgadas، كاين واحد الديور معلقين، ولكن لا جوج ديور مشيت تمايا خريط بالضبط. هادشي علاش مشهورة كوينكا. ولكن عرقتها في كرشي الصراحه. مشيت ضربت كسكسو في واحد ال restaurant ديال المغاربه، عرقت كسكسو هنا ولا برا. ديما فاش كنمشي لشي مدينة كبيرة كنقلب على المغاربه، كنمشي كنعرق كسكسو، كنقول لهم الحميس، الرفيسه، كنضرب الحرشه في الصباح هو الاول بخير. هذاك واحد النهار مشيت لطوليدو touriste، مشيت لطوليدو ضربت الكرعين، الكرشه، حق الرب. قلت لهم شوف، هضرت مع ذاك مول ال restaurant، عرفتي كنشد ديك الكارطه بعدا شفتها بقيت نخرا بالضحك، حقاش كنشوف الكرشه، كنشوف الكرعين، كنشوف الكرداس، القديد، بقيت كنخرا بالضحك. قلت لي عرفتي دير؟ قلت لي جيب لي شوية شوية من الحاجه، جيب لي الاول كرداس، من بعد قديد، كسكسو بالقديد. قلت لي من بعد جيب لي سميتو الكرشه، من بعد الكرعين. بقى كيشوف فيا، قلت عجيب تمالك. فبقيت اخوتي كنضرب، بقيت كنضرب كنضرب، جاب الله ما ان شاء الله لا قدرت نرجع. ايه في الدخلة اللي ما بغيناش زاد عليا 2 كيلومتر. لا عندي الرومبا غنرجع 2 كيلومتر، ولكن 2 كيلومتر هانية غنطلق ليه باش نرجع. ما كان ناري هاد القضية ديال كنفوت الدخلة فين ما طلع لي الدم ناري، وغنطلع عاوتاني. ها هي الرومبا هنايا، كندير ليه ال silence. زاد عليا 3 دقايق. الرومبو كاين هنا ورا الدورة، اش نغير ليه هنا، عاطيني ندوز من تمايا، ولكن من تما يدخل لي للمدينة. لا غندوز من تما نيت. غندوز من تما نيت 2 كيلومتر، غندوز من تما نيت. نشوف الطريق كيفاش دايرة، ولا بانت ليا مزيانه ندوز. غادي نضحك حتى نوليو في non دورة مزيانه. 2 كيلومتر هاني. Bueno دابا ملي دزنا من هنايا ما زادش عليا 2 كيلومتر، زاد عليا نص، 500 متر. فيها خير، فيها خير. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فيها خير. غنشوفوا هاد خيرا لكم في واحد الدورة. ال GPS ديال الكاميو كيقول لي حكا لا، ال GPS ديال الكاميو باغي يدخلني لل centre، باغي يديني عند البلدية، ما درتش فيه ال direction. لا والو، كيلومتر ونص اللي باقي لنا البلاصة. هبطوا لهم 16 الباليات عاد ارتاح ديك الساعة. هنا ضروري يكون شي واد باش نصيد فيه. تبان لي واحد البلاكه ما عجبانيش. 40 بلاكه ديال 40 travesía، vale، muy bien، شكرا اخ. غتشوف travesía ديما الخوت normalement كتكون بخير. مزيان، عندنا واحد البومبه ديال المازوت تما نتغدى فيها الكارو. بيراتي الثلاجة كنتغداها رخيصة، ما نقدرش نتغدى انا. هذا الفيديو هذا ولا كيتفرج فيه حتى الشاف، خصنا حنا كنريح شوية. ما الصراحة ما كيقول لي والو. هذا هو كيعطي الشراب ب 10-0. صراحة الشاف اللي عندي انا مشكل، عمرو كيقول لي شي حاجة. قال لي كدير فيديوهات، قلت ليه، قال لي ماشي مشكل، قال لي هانية نعمر غندور deuxième. ما كنحملش ندور الكاميو بزاف، ما كنحملش يبان ليا كاميون عامر، لا خاوي اللي بغيتي. في تسعد حق الرب ولا يتا حالو يعقلش. عرفتي الفرحة امتى غتكمل الخوت؟ ملي يقول لي الشاف سير بحال للدار، دابا نيت نهز ونزيد. البلاصة اللي غنهبطو فيها السلعة، حنا غنوقف هنا. المهم الخوت، البلاصة هادي غنوقف هنايا ونسولهم. مزيان اللي جاتني الدخلة هنايا، والله الا جاتني مزيان، لانه جاني على اليسار دابا باش ندخل الكاميون. الله يتا بخير، شكرا اخا. اللي قال الشيخ الله والخوت. عيط لي دابا قلت ليه شوف غدا نرجع بحالتي للدار بكري، ويقول لي قال لي راه صافي راه ما كاين والو. قال لي نهار 8 في الشهر عاوتاني الخدمة، غدا ما كاينش خدمة، حقاش الخدمة ديال غدا درتها اليوم. فقال لي دوزها مزيان وتكايس ما تهش الطوموبيل وانت اصفاد. هذا غنعمرو البرد وغنزيد غنمشي للدار، عندي ساعة و42 دقيقة ديال السؤال شريطة، نقدر نصبر 23 دقيقة باش تكون عندي 3 سوايع، ولكن أنا غادي شايط السوايع يعني غتشيط ليا ديك الربع ساعة 20 دقيقة كافية، غادي خاوي وغادي في ال nacional. ال nacional GPS كيعطيني التوقيت دقيق لأن 90 90. ف voilà عطيني هنايا غتشيط ليا 20 دقيقة مزيانة، 22 دقيقة. عمرنا البرد نزيد. الكاميو كيحسب لي باقي عامر، démarrer première. شوف فيه خارج وجاي. اخر نهار ما بغيتش ندير شي زبله. انت واحدة اخرى، ولكن هذه ما نعاودهاش لكم، هذه ما فيها ما يتعاود، ما فيها ما يتعاود. بقات فيا الشمته ولكن ما شافني حتى واحد، هربت. فانا دائما الخوت، لا قدرتوا هربوا، هذه ما فيهاش، لا قدرتوا هربوا. ف تهلاو.